يتفضل معنا التلميذ بلال. بصفتي انا هو بلال، راح نكمل في ال commerce، وان شاء الله بربي من على 5 ولا 6 راح يكون عندي مصانع وشركات و des supermarchés كبار هنا على مستوى الوطن، و plus tard نوسع هذا المشروع وراح يكون في عديد من الدول العربيه، منها الامارات والسعودية وقطر وضواحيها. نروحوا للتلميذ الزوج بوجمعه، وانت ايش دير في حياتك؟ باغي نولي مرت بلال. الو، واش طيبتي؟ frites omelette؟ يا قلت لك طيبي omelette frites. نقول لك حاجه، من اليوم راكي مطلقه، c'est bon. ما هات هات هات، هذه تاعي. هات، ما تقلقش، نعاود الهضرة من الاولى. شحال تاني؟ نسالك 100000. وش قال لك ابراهيم؟ قال لي كان يعطيك 100000 نقلع شلاغ. لا، ما قاليش نقلع شلاغ، قال لي نعطيك 400000. 400. مبارك عليك وبالربح عليك. هاك سلمية سلميه، روح عند ابراهيم.